سنارة. اليوم صبايا ان شاء الله راح اشتغل معكم بلوزة بالناتية. في صبية على الانستغرام بعثت لي صورة زائد باترون، طلبت مني اني اشرحه نظري او عملي، وفعلا صبايا انا نفذت الباترون وحقيقة استمتعت للغاية بشغله، لذلك قررت اني انفذه على نموذج واصور وانزل على القناة. هلا بالنسبة للباترون صبايا هيك مثل ما انك شايفة الاسطر كتيرة بالنسبة للوحدة، بده شوية تركيز ببداية الشغل، وبعدين خلاص بتبلش توضح معالم الباترون بصير الشغل اسهل بكتير. هلا بالنسبة الصبية سألت بإني شفت أكثر من فيديو الكل روسيات، كان في نقاط ما هي مفهومة بين فيديو والتاني، وأنا بقول لك إلك ولكل صبية عم تتابع فيديوهات أجنبية عم تشتغل وراها أو روسية، بدك تنتبهي من بداية الشغل. الفرق بين الفيديو التاني إنه هي كيف عم تشتغل، فممكن تكون عم تشتغل بالإبر الدائرية وشغلها مسكر، يعني على وجه واحد، فأنت دائما أو هي راح تشوف النقشة دائما قدامها وعم تشتغل على هالوجه. تمام. بينما إذا كان عم تشتغل على المفتوح ممكن تكون ماسك الإبر المستقيمة وعم تشتغل، فعندها وجه أمامي ووجه خلفي، وممكن تكون ماسكة الإبر الدائرية وعم تشتغل على المفتوح وجه أمامي ووجه خلفي، يعني عم تقلب. فنحن بالشغل الدائري نفس الشغل نفس الأعداد، لكن شغلنا على وجه واحد ما بيلغي الدور الخلفي اللي بنشتغله على المفتوح. نحن بنشتغله على الدائري لكن بنشتغله بعكس ما بنشتغله على المفتوح. تمام. يعني هاي قاعدة خديها على هالباترون وعلى كل الباترونات اللي ممكن تشوفيها مستقبلا. هلا بالنسبة لي بنات أنا مثل ما قلت لك رح أنفذ على نموذج، يعني قياس ما عندي ولا عندي صاحبي لهالقطعة. أنا عندي خيطي جازل بيبي كوتون، عندي بكرتين منه، البكرة فيها 50 جرام، كل بكرة فيها 160 يعني من الأمتار، أمتاره قليلة لكن ما شاء الله بركة يعني بالشغل. وخيطي رفيع مرشح بأرقام أقدر أشتغل عليهم، هن الثلاثة والأربعة وأنا راح أشتغل على الثلاثة. هلا مثل ما قلت لك ما في حدا أو قياس محدد إني أشتغله، لذلك أنا تحسبا لقدام يوما ما صارت من نصيب حدا رح أعمل فتحة صغيرة. أنا رح أشتغل دائري لكن رح أعمل فتحة صغيرة من بداية الشغل بحيث إني يعني لقدام إني إذا صارت هالقطعة من نصيب شي حدا تلبس بأريحية، ما نتقيد بإني يا صغيرة أو يا كبيرة. بالنسبة للشغل صبايا بدي أول شي أقول لك إني أكيد أنا هاي البلوزة ما رح تخلص بفيديو واحد، رح أعملها عبارة عن سلسلة من الفيديوهات. أبدأ اليوم بكيف تاخدي القياس، كيف تحسبي للياقة بدك تشتغلي لها، كيف تقرري إنك بدك تشتغلي مثلا الصغيرة الكبيرة. الحسابات لهالشي بالنسبة لي ما عندي نهائيا أرقام أعطيك إياها، بحيث مثلا إذا سألتيني لعمر كذا أو عمر كذا أنا بعطيك الطريقة والحسابات عليكي بخيطك بإبرك بالقياس اللي بدك تشتغلي له. تمام. في حال الشغل على المفتوح، في حال الشغل على الدائري، كله رح انبهك عليه. بتمنى انك تنتبهي على كل كلمة عم بحكيها، لاني من بداية الشغل وترتيبك للاعداد هو اللي رح يعينك يعني لقدام. فاذا كنتي وبالذات اللي عم تشتغل على المفتوح ممكن ما يكون عندك اصلا ابر دائريه تشتغلي عليها، وانت رح تشتغلي القطعه من البدايه الى النهايه على المفتوح. ممكن تكوني عم تشتغلي جاكيت اصلا، فبدي اياكي تنتبهي على التقسيمه من البدايه، لاني هذا الشيء بده يعني لقدام بالاسطر لقدام عنا هون تناقصات بنات. اي خطأ من البدايه رح يعطيكي شكل غير متناسق من الأطراف. هلا ما عندنا مشكلة ببداية السطر، المشكلة هي بنهاية السطر. تمام. حضري إبرك، خيوطك، مشروبك المفضل، ونقول بسم الله وخلونا نبشر. رح نبدأ أول شي بالقياس كيف رح ناخده على صاحبة القطعة. طيب هاي الرقبة لنفترض وهذا الجسم. تمام. كيف بدك الياقة أو كيف بدها الياقة؟ عالية مريحة على الجسم، يعني نوعا ما مفتوحة، كبيرة، أكبر، سابرينا، شلون بدك تاخدي القياس. هلا أنا بنصحك نصيحة بإني هالباترون بيحتاج إني الياقة ما تكون عالية. ليش؟ لأني الباترون إذا بطلع عليه هيك شوفي فيه نفخة، هالنفخة ما بتلبق للياقة العالية، يعني تكون العالية بهالشكل وبعدين مباشرة تبلش الورق، شغل الورق، فالنفخة راح تصير
يعني حوالين الرقبة. بفضل أنا إني تعمل ياء نوعا ما مفتوحة، ما شرط تكون كبيرة، يعني عملية مريحة على الجسم، وبعدين من هون بلش شغل الورقة، وهيك بصير نفخة على الأكتاف وعلى الصدر، إن كان للصغار وإن كان للكبار. تمام، وأنت حرة يعني بالنهاية القطعة اللي بدك تشتغليها حسب ذوقك الشخصي. أنا بالنسبة لي الياقة راح أعملها نوعا ما مفتوحة، يعني بحيث إنه تريح على الجسم. ومثل ما قلت لك انا ما عندي نهائيا قياس محدد عم بشتغل له. انا هالقطعه ان شاء الله بس خلصت راح اقدركم تقدير بتلبس اي عمر، راح اعطيكم كل القياسات اللي وصلت لك بحيث ممكن انه تناسب يعني قياس محدد انتم عم تشتغلوا له وتشتغلوا بنفس القياسات. طيب هلا بدايه انا شلون بدي اخذ القياس؟ تمسكي هالميزوره، ان كنت عم على صاحبة القطعة، إن كان قطعة قدامك عم تشتغل بتحطي هالميزورة وتبلشي على مهلك بتقيسي، على مهلك بتقيسي. معلش هيك لو وقفت معك الميزورة شوي معلش احسبيهم كلهم صناتي، وافتلي هيك حوالين الياقة. وقديش بيطلع معك الرقم بالسجل؟ مثلا طلع معي 50، طلع معي 60 إلى آخره. بفرض أنا طلع معي 60 سنتي داير ما يدور الياقة اللي بدي إياها. طيب شلون بدي أحسب؟ أنا بشتغل بنات بالعادة 20 قطبة هي عينتي، إن رفع الخيط وانسمك، إلا إذا كان البترون بيحتاج أكتر. فأنا عندي 20 قطبة بشتغل. هلا 20 قطبة قديش عندي؟ 60. يا إما بتقولي بتحسبيها هيك بالسنتي، العينة تبعيتك قديش عطتك؟ فرضا عطتك 5 سنتي، فرضا هون عطتك قياس 5 سنتي، فبتقولي كل، تحطي هالمعادلة، كل 5 سنتي عطاني 20 قطبة. كل قديش حسبنا انه 60 سنتي بدها القياس اللي انا بدي اشتغله، يعني عم يعطيني سين من القطب. فاذا بحسب السين بيكون عبارة عن 60 ضرب 20 على 5. تمام، هيك بتطلع معي هالسين، او بيطلع معي العدد اللي بدي اباشر فيه. فاذا عندي 60 ضرب 20 على 5 بتطالع الجواب. هذا الجواب هو القطب اللي بدي اباشر فيه الشغل. هلا اذا في زيادات مثلا بدك تشتغلي مردات، هذا بدك تزيدي عليهم قطب حواف الى اخره، بدك تزيدي على هذا الرقم اللي طلع. نحن حسبنا على 60 سنتي على الياء قديش بدنا نشتغل. تمام، عندي هلا هي 60 سنتي راح اعمل هيك شكل مستقيم. ليش؟ لاني انا هيك شغلي، هلا بدي اشتغل هيك على شكل مستقيم. فعندي هون 60 سنتي اللي لازم اشتغلهم. طلعوا لافترض 100 قطبة، لافترض 100 قطبة بداية. تمام، هال 100 قطبة انا شلون بدي اوزع على الشغل؟ عندي الوحدة بالبترون هون بنات، اول سطر كتقسيم بدنا نباشر فيه الشغل هو تكرار لرقم 8. فعندي 8 زائد 8 زائد 8 زائد إلى آخره لبين ما أخلص. فأنا هالمية هاي بدي أوزعها على 8، فبدي أقسمها على 8. تمام، لنشوف هلا هيك إذا قسمنا 100 على 8. تقسيم 8 عطتني 12 تمام، اتركي الوا على طرف. معناتها راح يصير عندي تقسيم 12 وحدة، كل وحدة 8 قطب. بدك تحطي علامات بيناتهم لحتى تميزي، وخاصة بأول كم سطر. بدك بس بأول سطر براحتك. ماشي، 8 زاد عندي أعداد. هالأعداد قديش طلعت؟ بعد واحد عد هيك ماشي، 1 2 3 4 8، 1 2 3 4 8 إلى آخره. شو ضل عندي؟ تمام، هاللي ضل عندي لهالخط هاد إذا عم بشتغل على المفتوح لازم أزيد على البترون، لازم أزيد قطبة. وقبل ما احكي لك على هي القطبه اللي بدنا نزيدها، هون عندي بنات اذا على المفتوح عم تشتغلي رح نشتغل نص وحده من هون نص وحده من هون. ليش؟ لاني انا اذا بفرض عم بشتغل جاكيت مو معقول يكون طرف اليمين شكله غير طرف اليسار، فبدها تكون الوحده تماما بالنص مقسومه بحيث اني الطرفين متشابهين. هلا اذا حتى لو بدي عم اشتغل على الدائري فمو معقول ابلش الشغل ومثلا ورقه رايحه على طرف اكثر من طرف، لا، كمان لازم تكون يا ورقه بالنص
يا اما بين الورقتين بالنص، يعني لحتى يصير الشكل متناسق. وهذا الشيء بده يصير بالتقسيمه بعد ما نخلص الباترون. تمام. هلا بنحكي على الشغل المفتوح. فعندي نص وحده من اليمين، نص وحده من اليسار لازم اباشر. تمام. قديش الوحده عندي اياها؟ 8. فاذا عندي 4 قطب هون، عندي 4 قطب هون. هون رتبنا الشغل. تكرار رقم 8. بدي ازيد على هالباترون وانا عم بشتغل على المفتوح قطبه وحده بعد كل هالتكرارات، قطبه وحده. السبب في عندي هون بنات سطر او سطرين على ما اذكر التناقص فيه بده يكون 3 مع بعض. ف بكل الاحوال احنا ما راح نشتغل 3 على اليسار، ما راح نشتغل 3 او ما راح تقدر تشتغل 3 اذا انت على المفتوح، تشتغلين 2 بس. لذلك يفضل انك تزيدي هالوحده، راح تعينك بهالمنطقه هاي، بحيث اني يا اما اذا ما اشتغلتي هالوحده فيا اما بده يكون قطب الحواف تروح مع النقشه، وهذا ما بدنا اياه. بدنا نحافظ على قطب الحواف لحتى نشتغل، ان كان بدنا نخيط، ان كان بدنا نركب مردات الى اخره. فلذلك بعد هالباترون كله بتزيدي وحده قد ما كان التكرار عندك. طيب بعدين بزيد حواف، يعني بدي احط وحده من هون ووحده من هون، بدي احط 2 من هون 2 من هون، بدي احط مرد من هون مرد من هون. تمام. انا بنصحك اذا بدك تعملي جاكيت اجلي شغل المردات للنهايه، يعني ضميهم ضم، لا تشتغلي معه. واذا بدك تشتغلي قطب حواف فاكثر من وحده لا تشتغلي، يكفي وحده هي كافيه. لاني بفرض ما عندك ابر دائريه وعم تشتغلي بلوزه وبدك تخيطيها، فكافيه هي هالقطبه باني تخيطي على بعض، وان شاء الله ما ببين خط الخياطه. تمام. اذا عليكي تاخذي القياس مثل ما قلت لك، تحسبي عينتك بالطريقه نفس اللي قلت لك عليها، وبعدين بتقسمي هالعدد اللي طلع عندك كقطب، كم قطبه تقسميهم على مضاعفات رقم 8، وبعدين بتزيدي على هالثمانات وحده وبتقرري. هلا بعد هالوحده بتقرري بدي احط مردات، بدي احط قطب حواف الى اخره. تمام. هلا هاي بالنسبه للقياس لاي عمر، كبير صغير، اي موديله شكله نفس الطريقه بالشغل. بالنسبه لي بنات، انا لاني قلت لك ما مجرد نموذج عم بشتغل وخيطي محدود وتحسبا لاني ما يكفيني، فانا راح اكتفي باني اكرر الثمانية 10 مرات. يعني عندي التكرار هو 8 قطب، 10 يساوي 80 قطبة. أنا بدايتي ب 80 قطبة. طيب أنا بدي أشتغل على الدائري، هاي الدائري بحط علامة لبداية الشغل وببلش بقسم 8 8 8 8 وبعيد بشتغل، أو بدك تحطي علامات الأريح لك. المهم علامة بداية السطر بدها تكون مختلفة، وبدك تكرري الشغل سطر أول سطر ثاني سطر ثالث إلى آخره. طيب بالنسبة ل اذا بدي اشتغل على المفتوح، هلا مثلي انا هلا هيك بدي ابلش على المفتوح تحسبا، بدي اعمل فتحه صغيره بعدين اكمل على الدائري. هلا بدي اسكر بعد ب5 اسطر، بدي اسكر بعد اكثر، بدي اسكر قبل ما تخلص الورقه بشوي. هذا شيء يعني بيرجع لذوقك الشخصي حسب الفتحه اللي بدك تعمليه. اذا كنت تشتغلي مثلي مع فتحه تمام بدك تكملي كامل خلاص ما بتغير شيء عندك. قديش انا عندي انا عندي 10 تكرارات بنات. بتشيلي تكرار، تمام، بتشيلي تكرار، بتحطي بالوسط التسعة. يعني هلا مثلي انا بحط التسعة بالوسط، والعاشر نصه هون نصه هون، هون نص وحدة، هون نص وحدة، وبالوسط في 9. انت عندك 12، تمام، 11 بالوسط وال12 يمين يسار. بداية الشغل بتحطي 5 قطب، نهاية الشغل بتحطي 5 قطب. هون عم تحطي 5 قطب وبعدين تشتغلي اخر قطبة من الوحدة. يعني عمليا اذا بدك تعديها صح فنحن حاطين ببداية الشغل 6 للوحدة، في قطبة
هاي القطبة اللي زيادة هي مشتركة ما بين أول السطر ونهاية السطر. عم نعيد شغلة بالسطر مرتين، بس مرة بالبداية ومرة بالنهاية. السبب هلا هون شوفي هيك، هذا شكل الورقة ورقة وبيناتهم هالفاصل. هالفاصل عبارة هيك عن كأني مثل شكل الضفر، يعني المهم هو اختصار لثلاث قطب مع بعض. بدنا نختصر ونطالع قطبة واحدة. فهالاختصار هذا هون موجود، هو واحد ما في غيره، لكن هون على اليمين موجود وعلى اليسار موجود، مع اني اليمين واليسار هن عبارة عن وحدة. تمام. نحن ليش معمول هيك يمين ويسار؟ لحتى يتوحدوا الاطراف. هلا بدي اعمل جاكيت فاليمين واليسار مثل بعض، بدي اسكر بخياطة يكملوا بعض، ما انا حاطه لسه حواف. تمام. ما بيصير يكون طرف غير طرف، عم ساوي طرفين مثل بعض. طيب معناها عندي هالقطبة هي عم بينعاد شغلها بأول سطر وبنهاية السطر. طيب بس سكرت، بفرض سكرت هون، وين بدي أروح بهالقطبة؟ بدي أتخلص منها بالتناقص طبعا. فأنا فرضا اشتغلت كم سطر وصلت، صار عندي بلشت بالتكرار 8 قطب، لكن أنا لما كنت عم بزيد عم بشتغل سطر دائري أنا، فوصل معي فرضا لل 15. فلما بجمع اليمين واليسار ما راح يكونوا 15، راح يكون 16. فبدي اتخلص من 16. الرقم السادسة هي بدي اتخلص منها، لا او الوحدة هي الزايدة اتخلص من، بدي اسويها 15 الوحدة. طيب انا لما عم بزيد من يمين ويسار زدت حواف كمان بدي اتخلص من الحواف. لذلك قلت لك لا تزيدي اكثر من قطبة للحواف، وبفضل انك تشتغلي بهي الطريقة، وخاصة اذا جاكيت وزيدي عليه المردات. السبب لما انت بتيجي هلا بتوصلي هيك فرضا للسطر وصار عندك التكرار 15 قطبة، وصلت لرقم 15 بالتكرار، فانت هون عمليا قديش بده يكون عندك؟ راح يكون عندك 18. عندك ثلاث قطب بدك تخلصي منهم لحتى تصير الوحده بعد ما تجمعي الطرفين. الوحده هون مع جمع هاي يصيروا قد الوحدات البقيه، بتكملي دائري. فانك تتخلصي من ثلاث قطب اسهل من كثير من انك مثلا تحطي قطبتين حافه يمين قطبتين حافه يسار. تمام صبايا؟ وقصة تشتغلي بلا حواف ما بيصير، لاني بنات عنا هون تناقص بنهاية السطر. في عنا هالتناقص ينعاد مرتين اعتقد او ثلاثة حسب ما اذكر. ف بدنا نشتغل يعني نتخلص من قطبتين او نصير تناقص على قطبتين، فبده يضل معنا وحدة. اذا ما عملتي هالحافة ما بيطلع عندك هذا الشكل، ما بيطلع عندك حتى مع كل زيادة الوحدة اللي اشتغلتيها. إذا ما عملتي الحافة ما بيطلع معك. حتى نحن بنهاية السطر راح نختصر تنتين على بعض، ما راح نختصر ثلاثة، لأن إذا اختصرنا ثلاثة راح نقطبة الحافة وما بتتعوض. بعدين التعويض راح يكون بغير مكان، هون ما راح يتعوض، فراح تخسر الشكل. لذلك من الأساس تحسبي حسابك إني مهما كانت الأعداد عندك فعندك 3 قطب زيادة. هدول 3 قطب بس قفلتي دائري بدك تخلصي منهم. هلا بفرض انت تمام قررتي تشتغلي دائري، انا يا اختي لا بدي قطب حواف ولا بدي زيادة قطبة، انا بدي اشتغل دائري من البداية. تمام كثير منيح. قديش قلنا مثلا طلعت معك الحسبة 100. كثير منيح. ال100 كم تكرار طلع فيها؟ طلع فيها 12 فانت عندك خيارين، يا اما بتعملي 12 تكرار وبتتخلصي من الوا ما بتدخليه بالحسبة ولا بتدخليه بالشغل ولا نهائيا ما بتبني له قطب، يا اما بدك تكملي هالوا قطب تساوي لهم 13 وحدة. يعني الرقم اللي طلع معك هاد لازم يكون حصرا مضاعفات رقم 8، لا قطبة زيادة ولا قطبة ناقصة. تمام. اذا 12 فيا اما بتتخلصي من هدول وبتخليكي على 12، يا اما بتزيدي على الوا اللي طلعوا، هي وحده هي تنتين، بتزيدي بقيه ال8 وبتدخليهم بالشغل، بصير عندك 13 تكرار. تمام. حضري خيوطك اذا عم تشتغلي معي وبرك وبنقول بسم الله. اول سطر صبايا بالشغل راح يكون على دور القفا، وراح اشتغل كنار بسيط للياقه. انت اذا عندك ياقه مفضله حابه تشتغليها شيء بيناسب قطعتك اكثر اشتغلي بالطريقه اللي بتناسب ذوقك.
بداية بنات عندي أول قطبة راح أشتغلها خلفية، هي قطبة من قطب الحواف. تمام. بعدين عندي القطبة الأمامية، هي طبعا هون أنا عم بشتغل مثل الريب المفرد، أمامي خلفي أمامي خلفي. الأول قطبة هون بدال ما أشتغلها أمامية بهالشكل وألف خيطي وأشتغل، راح أنزل من تحت سطر البداية اللي اشتغلته، بروح على القطبة اللي بدي أشتغلها باخدها وبرجع بلف اللفة وبرجعها على أبرتي. تمام. يعني فقط عملت لها لفة من تحت السطر. هلا هاي القطبة اللي رجعتها بشتغلها أمامي، برجع برفع خيطي والخلفية بشتغلها عادي خلفية، بنزل خيطي وقبل ما أشتغل بلف من تحت السطر وبروح على القطبة اللي بدي أشتغلها وبلف وبرجع برجع لهون. تمام. وبشتغلها أمامي خلفية أمامية من تحت السطر، بسحبها برجعها. هلأ بشتغلها والسطر كاملا بهذا الشكل. وصلت على نهاية السطر صبايا، وآخر قطبة كانت أمامية اشتغلتها من تحت السطر. آخر قطبة رح أرفع خيطي وأشتغلها خلفية بسياق الشغل. هلا بقلب شغلي وصلت على دور الوجه اللي بدي أشتغله 4 أسطر ريب أمامي خلفي أمامي خلفي. تمام. ما راح يتغير شيء، فقط أنا بدي كان أحصل على هذا الكنار حتى يمسك الياقة مثل ما قلت لك بلوزة صيفية. فعندي هلا بداية الشغل بنات، رح أسحب أول وحدة وأكمل شغلي على أمامي خلفي أشتغل 4 أسطر. برجع لكم بالسطر الخامس. وصلت على نهاية السطر صبايا، وهذا رابع سطر اشتغلته. هلا أنا بالسطر الخامس وين على وجه الشغل. تمام. هلا هون بهذا السطر صبايا خلصت كريب، خلص شغل الريب. هون بده يبلش معي الكنار الثاني للياقة اللي بدي اشتغله، يعني على طرف الياقة من البترول. هذا السطر هشتغله كله امامي بما فيهم القطب اللي على الحواف. فعندي سطر بالقطب الامامية. صرت بنهاية السطر هذا الخامس. هلا وين انا على قفا الشغل. بهذا السطر بنات رح اشتغل كمان سطر امامي، يعني بدي اظهر على وجه الشغل شكل القطبة الخلفية. هذا السطر عندي امامي ما عدا اول وحدة، فقط رح اسحبها لحتى ما تغير عندي شغل الحافة. هلا بنزل خيطي وبشتغل امامي لنهاية السطر ما عدا القطبة الاخيرة. وصلت على نهاية السطر رح ارفع خيطي واخر وحدة بشتغلها خلفية. السبب مثل ما قلت لك ما بدي اغير شكل الحافة، انا بالاساس كنت عم بشتغلهم خلفيات على قفا الشغل. طيب انا هيك خلص شغل الياقة عندي، يبلش عندي تقسيمة البترول. هذا الشغل راح نباشر فيه بالفيديو القادم بنات. اليوم مثل ما قلت لك فقط قياسات وحسابات وشغل الياقة. لك خط الشغل في حال كنت عم تشتغلي معي حتى تجهزي التكرارات عندك وتكوني جاهزة معي للفيديو القادم إن شاء الله رح نباشر بالشغل. إذا على الدائري فأنت بالأساس من الأساس ياقتك جاهزة، لأن ياقتك جاهزة على العدد اللي حطيناه. فعندك مهما كان العدد بيكون يقبل قسمة على 8 أو من التكرارات اللي عندك من مضاعفات رقم 8. ففقط حطي علامة البداية و8 8 8 8. هلا بدك تحطي علامات لحتى تعرفي تشتغلي أول سطر براحتك. تمام. بتقسمي على الأساس 8 8 8 وبتخلص عندك ما عندك ولا قطب زيادة ولا قطب ناقص. إذا عم تشتغلي على المفتوح مثلي فعندك قديش كم تكرار عندك؟ فرضا مثلي فرضا أنا عندي 10 تكرارات، راح أشيل واحد راح يضلوا عندي 9. هال9 بدي يتوزعوا بالنص وعلى اليمين وعلى اليسار في قطب. طب أنا قديش بدي أباشر لحتى أعرف حالي إذا على اليمين وعلى اليسار؟ يعني بدي أحط علامات، أبلش أحط علامات التكرار. أنا بقول لك ببداية السطر بتحطي 6 ولازم تنتهي يعني هلا حطيتي 6 هيك وحطيتي علامة لتبلشي تعدي للتكرار اللي بعده. بعدين 8 علامة 8
علامة إلى آخره. لازم لما بتحطي آخر علامة يضل عندك 5 قطب. ليش هون 5 وهون 6؟ خلينا نعد التكرارات. أنا عندي 9، هون نص هون نص، صار 10. طيب هون قديش عندي؟ 11 قطبة. 11 قطبة قديش التكرار؟ 8. شلتن ضل عندي 3 قطب. 3 قطب، قطبة حافة، قطبة على اليمين، قطبة على اليسار، صار 10. ضل عندي قطبة وحدة، وهي اللي حكينا عليها من بداية الشغل، بإني هي القطبة الزيادة اللي بدنا نزيدها على الباترون في الشغل المفتوح. ليش؟ لأني بدنا نشتغلها من بداية السطر ونهاية السطر. القطبة هي نفسها لوحدة وحدة رح تنشغل مرتين بسطر واحد، لكن مرة بالبداية مرة بالنهاية، بس لحتى نطابق الطرفين يصيروا مثل بعضهم في حال فتحة، في حال جاكيت إلى آخره. أو حتى إذا بدك تشتغلي بلوزة وتخيطيها، فحتى يطبقوا الطرفين معك على بعض بحيث ما يصير طرف غير الطرف الثاني. تمام. بس سكرنا الشغل. هالقطبة مع قطبتين الحواف لازم نتخلص منهم، فعندنا 3 قطب لازم نختصرهم لحتى نرجع على عدد متساوي بين كل الوحدات. بتمنى الأمور هيك تكون صارت واضحة وسلسة، وتكوني جاهزة فعلا لأنك تقسمي بحسب العدد أو القياس اللي بدك تشتغلي له. على كل صبايا، أنا رح أحط لكم صورة للباترون على الشاشة في حال كنت متمرسة بشغل الباترونات، يعني تاخدي سكرين شوت للصورة وتشتغلي من الباترون مباشر. وإذا بدك تشتغلي معي فأنا كمان رح أفرض لك هلا هيك الشغل. خدي سكرين شوت عليها بنات. بلقاكم ان شاء الله صبايا بالفيديو القادم مع اول سطر من اسطر الباترون. لوقتها بودعكم في امان الله.